الجديد وما كان غير الجديد ودائما الجديد. j'aime و like و partage واشتراك فضلا منكم وليس امرا. اليوم جبت لكم الفيديو ديال القوة الضاربة في المنطقة، كيفاش راهو يطبخ وكيفاش راهو ياكل. هيا اطلق ليا، اطلق الفيديو، اطلق ليا العمي تبون. خويا والله راني صح، هذيك الحطبه مرض يا ودي. انت هي المرض، وجه المقله، المقله ولا النقلة؟ حنا نقولوا النقلة في بحري. ناس فروحه، نبغيهم ناس فروحه، alimentation عساك يا ولد بلادي، oui بنت بلادي حفظك. ايش راك طيب؟ طيب في كالعين المعيز. وتطلع الجامعة؟ لا لا الجامعة ما نبغيهاش، فيها الشيرات بزاف، وانا عندي عقدة مع الشيرات. اللي ما يبغيش معسكر يموت يخبش، حاجة باينة. بلاد الأمير، بلاد الأمير، بلاد الأمير أم معسكر، بلاد الأمير عبد القادر، وما أدراك ما الأمير عبد القادر اللي باع الجي أموالها وما فيها. هذا اللي راكم تشوفوا فيه هذا الفيديو هذا تاع الجيش تاع القوة الضاربة في المنطقة، راهو يطبخ في حاجة يقولوا لها الملوخية ويحرك فيها بحطبة كيما هذه مادرية، طرف تاع مادري محروق، راكم شفتوه. وراه غنعاود لكم الفيديو في الاخر تاع الفيديو هذا وغتاكدوا مزيان. واقسم بالله العلي العظيم يا هذا الفيديو هذا الى راه صورته بنفسي. هذا جندي من الجنود تاع القوة الضاربة في المنطقة، باش تفهموا الكلام مليح، لقيتو راهو داير live، داير بث في منصة من منصات التواصل الاجتماعي، داير live وقاعد يصور وينعت لهم كيفاش راهو يحرك. قابض جميلة، سطله جميلة وحطبه كيما هادي، ما عندوش مغرف. هاد القوة الضاربة وهاد الجيش تاع القوة الضاربة ما عندوش مغرف يا جدك، مغرف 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 اللي يحركوا بها الناس ما عندوش. ويقول لك حنا شواكر l'Afrique وحنا القوة الضاربة وحنا المراركه وكذا، والمراركه ما عندهمش راهم يموتوا بالجوع وحنا ما نعرفوش. هو مغرف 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 تاع عود، مغرف تاع الحديد، النحاس، l'inox، الميكا وما نعرفوش، ما عندوش. قابد قامله وحطبه مدريه كيما هادي وقاعد يحرك في ملوخية. حرك يا جدك، حرك يا جدك، حرك. او تحية عمي عبد المجيد تبون، او تحية شنقريحه، او المراركه موتوا في غايتكم. بالله عليكم هذا اللي ما عندوش مغرف، مغرف ما عندوش، normalement على الاقل مغرف. طيب ما نعرفواش، على الاقل مغرف، مغرف. تخيل معايا مغرف مغرف، هذيك العاشق، وكاين اللي يقول لها معالقه وكاين اللي يقول لها ما نعرفواش، ما عندوش، ما عندوش. ويقول لك احنا القوة الضاربة في المنطقة، القوة الضاربة في المنطقة وما عندكش مغرف تحرك بها الاكل ديالك اللي راه غتاكلو. تحرك بحطبه كيما هادي، تحرك بحطبه كيما هادي، مادريه، خشبه، شلخه تاع البني، تحرك بها الاكل ديالك وتقولوا نحن القوة الضاربة وشواكر l'Afrique وهذا. فين هي هاد القوة الضاربة هذه؟ هيا خليكم مع الفيديو، و j'aime و like و partage وديما الجديد ومبارك عواشركم. هيا خليكم مع الفيديو تاع الاخر. السر في التخلاط والسر، السر complet في المادرية، المادرية والعقرة. اي ربي واش هذا؟ هذا ملوخية خالتي، ملوخية قوداس. هذا لك غلطة، هذا قوداس هذا. ياو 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 ياو، وشنو هذا؟ ملوخية. بنات الشرق، أولاد الشرق، قولوا لها وشنو هذا، قولوا لها، parce que هذه تسكن في العاصمة، بنت بابا وماما. عالسكرين تاع normalement هدر. مالك يا اختي، مالك مالك.